Hébergement, formulaire, titre de congé, attestation de travail, chèque. انا بابا الله يرحمه normalement ما يسمينيش حسين بن والي، normalement يسميني حسين الفيزا. يا الحسين، صباح الخير. بكار واش؟ اسمع، اليوم نهار تاع تبحيره، شوف هي حوايجك ويلا. اصبر عليا دقيقة، نشرب قهوتي ونجي. راني نستنى فيك. لا. اش بهذا؟ بغى يموت. شدة. واش كاين يمشي في الطريق؟ وراح تشخشخ البحر على بالك. وما تدخلش. ما نعومش انايا، ما نعومش. نخاف les requins. نخاف les requins، فيه les requins. هذا فيه les requins. هذا فيه les requins، كتمسخر بيا. انت ال requin تاكلك انت عبد النور. راك معظم قاعدتك. يا وي طبطب. يما مع راني ندور. يما الحبيب قال لك فيه les requins. ما رملكيت والو عبد النور. ما رملكيت والو. ما ضما ما تسعاش. راه غير مش عارف الخو هنا. كوفلور بدوك هكذا وقت هذا مع السخانه هذه. البابيش طايح على راسو. تشوف غير العين الزرقاء ولا وشعر صفر هنا. هبلت ولا بعقلك؟ هبلت. ما دام تجيك la plage هذه. Les coyotes كاع يهجموا عليها، كاع يدوروا عليها، يسمطوا لي العمان. لا هكذا راني مليح، هكذا راني هايل. صح. وعلى بالك قال لك يا عبد النور يبو واحد مبرونزي كاينه منها ياك؟ Surtout la peau dorée، la peau brésilienne. وهي عبد النور والله غير الا تحت الصيف هذا، والله غير تحت غير ديما في البحر نولي كحل. قالك غير واحد غير ينزل تحكم له مع كاش مدامه فما وتخدم الكوار تاعك ضامنهم يا محينك. ب la peau تاعك تخدم كوارتك فما عبدا، ب la peau تخدم كوارتك. هاي ما الحبيب، هاي ما الفيزا، يا الفيزا العزيزة. صافي يا عبد النور، مر البحر هذا كاين فرنسا. Bien sûr كاين فرنسا، بالعمان توصل روح. صافي عبدا، كل واحد بالعمان يطيق يوصل. Bien sûr يطيق يوصل. والله. إيه روح برك. اللي تحت واحد يعطيها بالعمان عبد النور اخو ما يكذبش عليك، يتكل على ربي ويروح. اصبر اصبر. ياك درت ال dossier نتايا؟ درت ال dossier برك، درت دوسيات. ال consul هذاك ما على باليش واش ما كان بيني وبينه ما نعرف. تروح رجلو يا طوالك ان شاء الله، تروح رجلو ان شاء الله ان شاء الله. هكذا تهنى، ما تريسكي ما والو. فمك ربي اخويا عبد النور، خويا فمك ربي نعطوها ليه. واش جبت لنا الماكلة؟ ما جبت لنا الماكلة؟ Oui جبت طوماطيش مع البصل. بعرتنا عطينا ثلاث شكشوكه في كرشوار شنو هاوليك هاوليك كيف sachet. في l'Europe دوكا عباك نضرب كاع التاويل تاعنا كومونبير قد هكا عبدا 100 دورو، 100 دورو باك. لحم 2005، banane 10 دورو، تفاح 4 دورو. صافي ممنوع تقول راني جيعان فما كول. اسكت اسكت ما تفكرنيش بالتيكولا تاعهم مخدومة بالحليب واللوز. عباك التيكولا تاعهم فما كي تشري زعما الماكلة تشري عليها بزاف يمدها لك. هذاك دير 25000 عندنا هنا. بسم الله. هيا كلوا وليداتي كلوا. يما يرحم باباك ما تزيدش طيبي لي المقارون، يرحم باباك. انا كيما زدنا مقارون. وعلاش المقارون راك تاكل فيه يا اخي؟ راك تاكلوا فيه مرة في السمانه. احمد ربي وشكره يا وليدي، هذه نعمه من عنده، نعمه. مقارون ايه هذه ما صابوهاش، كاين الناس اللي ما صابوهاش. والدجاجه هذيك ما طيبيهالناش، الشراويه في الجنة رانا غير نطلعوا عليها. الدجاجة اللي راك تهضر عليها هذيك خبيناها السمانه الماجيه، خبيناها للضياف اللي راهم جايين مع اختك. يا خيمة انا راني اكثر من ضيف انا، واش بيك؟ تضحك زريعه واحدة اخي هم يا اخي. وانت الا حبيت تاكل الدجاج يا سي راجل نوض قلفط على قوايمك وروح حوس على خدمة. شنو الخدمة هي باقية؟ معلوم ما كانش الخدمة، نهار كامل وانت تجري مور الفيزا الفيزا الفيزا. واش راح تصيب فيها الجنة؟ ها قل لي، تحب تاكل الدجاج؟ قلت لك نوض تحوس على خدمة خيرك. استغفر الله يا ربي. صافي شي باش تعرفي بلي نحبك خلاص. يما انا بغيت نقول لك حاجة. قول. بصح ما نزعلش. ما نزعلش، قول قول، اهدر اهدر. كنت يعني تعطيني الذهب تاعك هذاك لويز نبيعو، ما تبقايش نبيعو نشري فيزا، راني داير 12 مليون برك نشري فيزا ونزيد استنايا. والله العظيم غير هذا العام ان شاء الله نروح لفرنسا. نرومبورسي لك بال double والله. وزيد بزيادة هذا العام ان شاء الله تعطيها عمرها ان شاء الله. كاين اللي يزيد، هي كاين اللي يزيد، غير ما تقلقش روحك. يا عمري على وليدي، يا عمري شحال فكرة شابه ودباره هايلة. ما فاقوليش برك هي والله ما كاين. لا توصلك، لا توصلك الى نمد ذهبي تلعب بيه انت كيما تحب. الذهب اللي راك تهضر عليه والصياغه نتاعي نخليها المازوزي ديالي. ايه يما يعطيك الصحة، يما يعطيك الصحة. يعطيك الصحة يما. شيء وانا ماشي مازوز. انت مازوز، انت تلقى ما طيبش تحوس تهدر. راك ترجع الهضرة يا اغلى تقتل عمرك يا اغلى. سمع شو ما تجيش ترجع لي الهضرة. خلاص حبسونا داين خلاص. اشنو هذا؟ واشنو كاين؟ خلونا نكملوا ماكلتنا في غرضنا يا ناس. خلونا نكملوا المقارون في غرضنا ماشي ماكله. هذه ماكله. قال لك اللي ما يحمدوه هو يشكر، يحمدوه هو يدحر. قعدوا غير المثول هذا واش قعدتوا. اليوم نهار هايل تاع بحر، بصح الله غالب ما عنديش دراهم. دقيت مع اللورز طول في كريساني ولا علي portable قطع لي كاع وجهي. شوف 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 قطع لي كاع وجهي، حكار رخيص. دولف لحقك انت وكريساك ودار لك هكذا ونحى لك ال portable. اليوم والله العظيم غير اليوم ما تفراش. فرجني فيه اخويا العزيز، فرجني فيه، ان شاء الله يعطيك فيزا. فيزا يلا اروح يلا. واش حبيت؟ ال portable تاع عبد النور وراه. واش داك النيف؟ ها هو ال portable، ولاك راجل روح ديه. تاكر انتيا بصح واش تكذب بيك؟ دوك نقدر ندير portable يا دونس. خلاص دوك يدير خلاص على بالي، خلاص. هاك ال portable تاعك. يعطيك الصحة. راك مع les hommes ماشي مع les omelettes ياك. انا لازم فيزا، انا قلت لها ما يجيك وروح اديلك القهوة وشوف واش تحب. يلا هاي. زيد شرب بالحوت، فرشني في طرف والله غير 6 شهور تاع الحديد يولي ال bras تاعي قد هاك وال pectoraux قد هاك. حقروني نظل نبدلو في الكميات وهكذا ما يخافوش ربي. 6 شهور تاع الحديد ندخل عليها غير الميكاناس، ال bras تولي قد هاك و les pectoraux قد هاك، ملي تحتمد كاع ندخلو la débauche البيلج نغلقو. واش هذاك حوسي الفيزا ولا غير هو؟ جاتني 2 ملايين ما عندوش، معليش مليون، واش فيها مليون؟ لا معليش 500,000، المهم نقرضو، نروح ليه نبلعطو. خلاص سلم على الكونسيلا. هيا القردة، هيا الكونسيلا. كيف صوشيه؟ لاباس الحمد لله. ريح نقصر شوية. كيف راك تشوف؟ عييت. راك تبان اسيدي. كنت في الجزائر راك تعرف. كنت في الجزائر. دوسيات بزاف. قتلوني الدوسيات، قتلوني. راك حاط الله يبارك اشي. اي ولازم كي نروح عند l'ambassade راك تعرف القور لازم شكون يحطها. لازم. واش القردة؟ كاش فيزات؟ ايه نظل نقول لك نهم الخطرة شحال يا الحسين، جيب ال dossier ما عليك غير 2 ملايين برك، 2 ملايين 20 يوم ما نزيدلكش، اديها حاسب القردة اخوك. consulat يمشي على اليد هذه، شبيك؟ تاع الالمان، تاع الاسبان، تاع الطليان، قادر نجيبها الصباح نجيبها لك، درك نعيط له درك. كسع راسك عندك تاع l'Angleterre 20 مليون غالية ما تقدر لهاش، خدمت 3 سنين في الخوخ ما تصورهمش. اش حبيت نقول لك؟ شتا هو انت نساعدك مليون نجيبها لك. مليون ما عنديش امسطار. ما كاش فيزا تاع الكريدي لا غالب. ويعني صح تجيبها. هاي ليك كذبتني ولا؟ consulat، انا هو ال consulat، واش راني نقول لك؟ انا هو ال consulat، علاش راه كنت معاه؟ او جيبها لك. صافي يا مصطفى نعطيك غير مليون برك. ومن بعد ما نزيدلكش دراهم. ما تزيدليش، لا تزيد لي لا. كيفاش؟ مليون فيزا تمسخر بيا ما معلوم كي تعلقها تزيد لي. فما هذا وقلت لي خلاص. لا انت ما فهمتنيش. صافي دير كي تعطيني ال dossier مع المليون ما تزيدليش انا تعلقها. فاهم كلامك ماشي. وال consul واش ياكل؟ لازم له بيفتاك، لازم له كلش. تعرف. ومن بعد شحال نزيد لك كي تعلقها؟ سهلة. نهار اللي تعلق ثم نعلقك انايا. انا عمية. باينة بلي تعلقني. انا عمية. اسمح لي راهي vibrer ال portable، نحيت له la sonnette، ما نبغيش، تعرف الناس في القهوة يشوفوني بزاف، ما نحبش. دقيقة برك حتى اللي يكون غير ال consul. راه إيه كيما قلت لك يا عمر اخويا، علاه دير لي هكذا؟ علاه راني في حدره يا في حدره، راه في حدره. هاو جاك ال passeport ولا غير الكاشة تاعكم، هاوليك هاوليك تاع جارك كيف كيف، تاع جارك كيف كيف، عم كاع شبيك عم راني نلعب معاك انا ولا؟ المشكل تاع الحاجة تاعكم ال passeport تاعها ميت، هذاك اللي بقى لنا المشكل، طرمواني نجيبهم بك نجي نجيبهم معايا. إيه راك شوف كيفاه، سبحان الله سيدي، إيه راك تعرف بلا ما نقول لك. حتى الحجة وما طلقهاش. معليش كيف كيف مع اختو، إيه صاي دفعت كلش انايا، يكرو في ثلاثة يروحوا فاميليا direct. إيه وعلاه وانا علاه نكري لهم ثاني ولا؟ لا لا لا, لا ما كاش مشكل، دراهمكم راه عند ال consul، عطيتهم له كاع comptant، قلعت ما والو انا يا مولا خير يا رجال. لو كان هكا كان شيت ميغا شيت يدي شيت كلش خلاص. ها صح OK. ها بعثتوا لي خوخ للدار ثاني، يعطيكم كثر خيركم، لا كثر خيركم صح. خلاص خلوني اسمع من بعد عاود لي صح. هاي هبلونا déjà هاي فيه هبلوني يا حسين، هبلوني كل دقيقة يصوني portable، كل دقيقة. راك طايق يا القرد اخويا، والله راك طايق. شوف يا الحسين، وجد لي المليون مع ال dossier وانا نخدم خدمتي، ما تكسرش كاع راسك هكذا، خليك وحدك ان شاء الله. انت تبغي تقعد مع الشجرة ان شاء الله. يا نهاري طرد قول عصي على ظهرك يا. تظلوا تعسوا فينا. تيدي نجيبها تيدي، ايه تيدي تعس على روحك. تيدي. تاع العاصمة اخويا حسين، على بالك انا راح العاصمة غدا ان شاء الله. ماشي موحل هذا مكتوبي. شحال شباب هاد ال jeune، باين باللي عاقل وليد فاميليا وخدام. والله يا لو كان يصح لي ما نزيد نطلب والو في الدنيا، بصح ما يكونش عنده rendez-vous مع واحدة اخرى ولا لا لا ما عندوش. انا ماني خسره والو، نريح شوية وننابح. واش بيها؟ كي منين جات وهي تخزر فيا؟ وقيلا حكمت لك يا الحسين. mais بصح poupée كي هذه تخزر فيا انا، على نخدمها لروحي انا. واحد جا من البلاد يحوس نزيد مشكل لعمري، وزيد بزيادة المدامات نتاع دوك يا محاينك يعرفوا غير زواج. سخانة اليوم. ها؟ سخانة اليوم. سخانة، نعم سخانة. قرام. ان شاء الله برك الحال يتبدل غدوة يكون شوية برد. ان شاء الله، ان شاء الله. normalement على حسب ما قالوا normalement الشهر هذا يروح كاع سخانة. والله ان شاء الله. انت ماشي من الجزائر نتايا. كيفاش على بالك؟ تهدر بالكا. هذا ما كان. هاي سيدي دوك نحو النقطة هذيك سيدي ونولي نهضر بالكا. هذا ما كان. انت هايل نتايا. مليحة العاصمة، العار مليحة. حتى انت مليحة. فاصل الجزائريين كاع ملاح، وانت خير منهم. اسمك؟ حسين. واش تقول لك نروحو نشربو لهنا؟ نعرف مضرب شوية لهنا، نروحو نشربو عفايس باردين ونولي. وين؟ لا يا برد. واش salon de thé؟ نروحو ماشي مشكل. نروحو ماشي مشكل. ايوا. بصح ما قلتيليش اسمك؟ رشيدة. رشيدة. انت قاعد ما قلتيش واش تخدم؟ انا ديواني. مليحة. هو ديواني. خدمة مليحة. oui. وانت واش تخدمي؟ حفافة. الله يبارك حفافة. الله يبارك حفافة. هم يصوروا فيها العراس قوا. لا غير والو، ال crédit oui قوا. و tu sais وعلى بالك الشي في بلادنا غالي بزاف. صح. الدنيا هذه لازم شغل وحده كي تكون مع واحد يخدموا بين زوج شهريات. voilà زوج شهريات في الدار يا famille شغل خير هكذاك المعيشة bien. هذه مصيبة، انا قلتها تعرف ما تزيد مشكل لعمرك. واقيلا حسبتني الديواني تاع الصح. الواحد عنده 10,000 في الجيب قسمه يولي للبلاد، وهي راه دايتني ال salon de thé. لازم نصيب حل عمري، لازم نصيب حل عمري. واسمك رشيدة؟ على بالك بلي ال portefeuille تاعي sûrement ما جبتوش معايا. شوفي نروح la voiture تاعي، الطوموبيل تاعي. عندك طوموبيل؟ مليح. Clio دبزه. مليح. شوفي نروح نجيب ال portefeuille تاعي. ياك وين نصيبك au juste؟ شوف كاين salon de thé لهنايا les environs هبطه. sinon نقول لك انا voilà c'est mieux. Voilà c'est mieux parce que انا ما نعرفش البلاصة مليح. يعطيك الصحة. خلاص دوك s'il faut خرجي لي برا ياك، الا ما نقول ولا نعيط. صح. على بالي بلي ما يوليش. الله يجعل تسمح لنا برك. وهكذا كي نقول لهم نروحوا l'Europe يقول لك وعلاه. واش يا مصطفى؟ واش راك تاكل؟ كتوقة. وقت تدخل l'école؟ نعم. روح تلعب يا مصطفى، روح. لا. روح. يا ربي العز. واش بيك الهون؟ ملي جيت من Alger وانت ساكت. اسكت برك يا عبد النور، اسكت برك. يا واليوم عميتها. خير ان شاء الله. واش ما كان نحس بالرخص، انا رخيص، الله غير رخيص. شكيتك راك ça va pas. يا وتعرفت على واحد المدامة في Alger اليوم يا عبد النور، poupée، والله العظيم غير poupée. هاك دير. ومن بعد عرضتني salon de thé، قالت لي روحوا نشربوا حوايج باردين. ومن بعد انا عندي غير 10,000 في الجيب، قسما نركب في ال car. وك تعرفت على salons de thé تاعنا هذو sans pitié، يشوفك مع مدامة كاس تاع لاتاي تاع 1000 راك يحسبوا لك ب 15,000. ومن بعد كمل. ومن بعد واش بدا كذبت عليها، قلت لها روح لهنا للطوموبيل تاعي كليو دبزه، نروح نجيب ال portefeuille فيه دراهم. ومن بعد هربت. يا واحد الهرابه. ماشي يا الرابع بدا، دير روحك في بلاصتي يا خو، دير روحك في بلاصتي. واش دير؟ هيا واش دير؟ كنت تشرب قهوة والله غير الله يسمح. ما كاش. صح صح. Bon وديت les contacts تاعها، l'email، numéro téléphone، l'adresse. خلت لي numéro téléphone تاعها. يا عيط لها، واش راك تستنى؟ لا راه عندي، بصح خفت تعكسني. واش ما نطيقش نقابلها يا معاك تبهديله. لا لا شوف، روح تليفوني لها وقولها la vérité. ايه بصراحة راح Normal. ايه وعلى بالي بلي كي عطات لك numéro téléphone sûr et certain، على بالي بلي عجبتها. كيفاش على بالك؟ عندي l'expérience مع المدامات. ايه نروحوا. نروحوا bien sûr، نروحوا يلا. الو الو، شكون؟ ما تهضروش دوك نكوبيه. الو انا حنكوبيه. الو الو، استني استني، ما تقطعش ما تقطعش. حسين فيزا. حسين فيزا؟ ما نعرفش شكون حسين. حسين ديواني. حسين ديواني. خلاص خلاص، هذاك اللي نسى ال portefeuille تاعو في الكروسه. اسمحي لي والله العظيم غير حد كيفاش نفهمك. شوفي هذاك النهار ما عنديش، كما كانوش عندي دراهم، فهمتي كيفاش؟ C'est pour ça اللي درت، فهمتي كيفاش؟ حسين حبيت نقول لك معليش، لو كان تجي غدوه ليا لهنا الجزائر معليش، كلش عليا انا نخلص كلش، اروح برك نتلاقاو غدوه. D'accord، غدوه نجي ماشي مشكل. لا شوف نديرو عفسه على حسين، غدوه على 10 نتلاقاو. OK في رياض الفتح، تعرف رياض الفتح؟ خلاص ما فيهاش مشكل. في رياض الفتح على 10 ان شاء الله. ان شاء الله يعطيك الصحة. D'accord غدوه ان شاء الله يا مان على 10 في رياض الفتح. هيا bye bye يا رشيد. صح Bien. قلت لك ça va شتا، تعرف عندي l'expérience مع المدامات. يا عندك l'expérience مع المدامات؟ ايه عندي. امشي امشي امشي، عندك l'expérience. لاباس الحمد لله. درك ال dossier، بغيت تباصيني درك ال dossier، قلت لك درك ال dossier، ما تبتش ال dossier كاع قدام الناس، الاوراق كاع ما تبتش. واش؟ حبيت تباسيني انت ولا غير شفتك مريض انت بعقل خطره اخرى ما تبدليش ال dossier في الطريق، الناس قاعد تتفرج فيا. عماك انت الفيزا هذه نجيبها n'importe qui نجيبها لهنايا. اسمع مليح، عندي قدر كبير عند ال consulat. Oui هاو ال dossier غنطرحه. دراهم ما تدومش هكذاك. دراهم ما تحسبهمش. وجهك خير وجهك خير، خلي الدراهم محسوبين. وين راه المشكل؟ تهلا هم على بعث الكوميسارة، بعث القرقوش، بعث الكرموس، تهلاني محرحر بغيت نروح l'Europe فرنسا. تهلا برك يا خويا، تهلا. كون كان تهلا، ما تكسرش راسك. شراك توزن؟ 40 كيلو هكا. شوف نهار اللي نجيب لك الفيزا على 20 يوم وتنزل في باري تولي توزن قنطار. قنطار؟ اي معلوم قنطار. الله يبارك. لا غير شغل راك تاكل في النيفيا هكذا. انا عميح نردك هايل. الله يرحم بابك. اني محرحر كلاتني الكوكره هنايا، بغيت نروح، لازم نروح باذن الله. تروح خلاص معايا تروح ان شاء الله. consulat ولا نسيت؟ على بالي. شوف انا الفيزا نجيبها لك ومن على 20 يوم الفيزا تكون عندك و passeport يكون في داركم. شتا هو ما تقلقنيش، راك تعرف ما تجيش لعندي للدار، ما تعيطليش في ال village، ما تحوش عليا، انا اللي نحوس عليك. فهمتني؟ وما تهدر حتى الواحد. اسكت، ستر ما يستر الله. ما تسمعش الناس باش تروح. هكذا خلاص الهضرة. خلاص الهضرة. الفم المزموم ما تدخلوا ذبانه. تهلنا الله يرحم بابك. هكذا كونك مهم. تهلنا خلاص ما كاش مشكل. هيا صح. روح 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 بدل الطريق، روح من جالي من هنا. روح. بغى الفيزا ياك؟ الفيزا. ماشي تروح l'Europe، تروح لقندهار. وقيلا بطيت عليك. لا والو، نشوف شوية برك، عجبني الحال. راه حطه. راك حطه اليوم. واش خدام ولا حطه ما عرفونيش برك. والله. هيا انا نروحو نحط. هكذا. صح d'accord ça va. ما تجبدليش الهضرة تاع التليفون، هضرناها البارح اللي فاتنا. دوكا قولي واش دير تاع الصح في حياتك، واش تخدم؟ صح والو، والله ما ندير والو، نعرف غير نجري غير مول الفيزا، هذا ما كان. Mais les jeunes تاع دوكا من نهار نعرفكم تجريو غير مول الفيزا، هذا ما كان. الفيزا وحنا نجريو موراكم. او على باليش. ايه parce que نتوما ما تحسوش واش نحسو حنايا، نتوما وحنا ماشي كيف كيف، ماكمش عايشين كيما حنا رانا عايشين. ديتوها غير الفيزا بلادم طفله كي تلحق un certain âge تحب تتزوج، تتقلق باش تتزوج. صح، تخافوا تولوا بيرات. راك فهمت. يا ورانا كاع في معمعة واحدة، يعني رانا كاع بايرين، كي المراة كي الراجل، ما كاين حتى avenir في البلاد هذه، ni دار ni خدمة ni تاويل ni والو. اصبح زواج من المحال، يعني ولا الحب ممنوع. انا كسنت رشيد هكذا ماشي مزوج 30 سنة، 30 سنة وانا نرقد وحدي، هذه معيشة هذه. صح يعني عندك الحق، الحب في بلادنا ولا ممنوع. يعني نتوما رجال تقدروا تعملوا واش تحبوا، تختاروا الطفلة اللي تحبوها، ماشي كيما حنايا. حنا بنات رانا في حبس كبير. mais واش تحب، هذه هي الدنيا. mais بصح كاين تليبيرا وحنا تليبيرا وانتوما. شوف يا رشيده، انت طفله شابه بزاف والف شاب يتمناك، وهذا ماشي طبل عيطه. وصح صح والله العظيم كان النظرة الاولى اللي شفتك فيها والله العظيم غير عجبتيني تاع الصح. لو كان جاو عندي les moyens والله العظيم والله غير دوك ندير لك العرس. mais الله غالب والله غير قهوة ما عنديش باش نشريها. تعرفي يا رشيده الشرف تاع الراجل وشنو هو؟ هي الخدمة. و normalement فهمتي واش بغيت نقول لك. تعجبني الصراحة فيك، وهذا واش يخص les jeunes تاع دوك. ما نكذبش عليك même انا نقول لك la vérité، عجبتني بزاف وكنت حابة نبني حياتي مع واحد كيما نتايا. mais كيما يقول المثل، تجري الرياح بما لا تشتهي السفن. قتلتيني يا رشيده والله قتلتيني. شوف يا رشيده، انا نروح خفت ال car تاع برج منايل تفوتني، و parce que الا فاتني نعشي نبات في la gare. واش بقى لي نقول لك؟ واش تحب نقول لك؟ المهم دير في بالك بلي نهار تاع اليوم ما ننساهش حسين، وما نقدرش نشدك. واش تحب نقول لك؟ حاجة برك رشيده، والله العظيم ما ننساك والله العظيم.